سلام البنات، وش راكم؟ وش حوالكم؟ وش ديروا؟ انا راني لاباس الحمد لله، نتمنى تكونوا حتى نتوما لاباس والحمد لله. اليوم جبت لكم وصفه ما شاء الله تاع les donuts بحبه بيض، ما فيها والو، مقادير بسيطة ودير لك كمية ما شاء الله. ومعاها عيد ميلاد ابني، درتهم في عيد ميلاد ابني، جاو ما شاء الله. نبداو بسم الله على بركة الله. عندنا بيضة، عندنا مغرف صغيرة تاع ملح، ملعقة صغيرة تاع la vanille، عندنا 3 ملاعق كبار سكر، ملعقة كبيرة خميرة الخبز، وملعقه كبيرة تاع زبدة، و14 ملعقة تاع فرينه، وكاس دافي حليب. نبداو بسم الله على بركة الله. نبداو بالبيضه. ونزيدو نلوحو الملح تاعنا ونلوحو la vanille. ولهنا تقدروا تبداو بالكاس حليب هو الاول، الاختيار لكل واحد. تقدروا تحطوا كاس حليب دافي وتحطوا المقادير عليه، وتقدروا تبداو كيما بديت انا. المهم النتيجة راهي ما شاء الله وما فيها والو كيما راكم تشوفوا البنات. يجيكم ضيف على غفلة ولا ديروهم خفاف وبنان ولا الاولاد ما شاء الله. اللي تذوقوهم عندي في عيد ميلاد ولدي عجبوه ما شاء الله، قلت نشاركهم معاكم باش حتى نتوما تستفادوا وتفيدوا معاكم. ما تنساونيش البنات ب j'aime و abonner و partagez le maximum مع صحاباتكم وحباباتكم باش تعم الفائدة، وباش البنات اللي ما شافوش الفيديو هذا يشوفوه ويتعلموا معانا ولا يديروا معانا les donuts اللي جاو ما شاء الله ويجيو يقرمشوا ما شاء الله. اللي هنا البنات نكملوا الكاس تاعنا تاع الحليب ونديروا 14 مغرف كيما راكم تشوفوا، ودرنا 3 ملاعق سكر، ودرنا ملعقة كبيرة تاع خميره الخبز، ودرنا la vanille والملح والبيضة. اللي هنا بعد ما خلطنا جميع المكونات زدنا الفارين 14 ملعقة، ديروها وتخلطوا جيدا حتى تحصلوا على عجينه طرية. مقادير بسيطة وحتى العملية تاعها بسيطة جدا، ويجيو ما شاء الله، وفي مده قصيرة تكملي الخدمة تاعك. لهنا بغيت نقول لكم يا امهات يا اولياء، بغيت نقول لكم باللي انا قلت لكم درت les donuts في عيد ميلاد ابني وبغيت نفرحو، درت كلش في الدار كما كنتوا تشوفوا، la tarte هذيك، les donuts، ودرت ال crème dessert هذيك، وجات ما شاء الله حفلة ما شاء الله، وفرح بها ما شاء الله، واللي جاو كل عجبهم الحال، وفرحنا وزهينا، وصنعت البسمة في وجه ولدي. نقول لكم يا امهات لشتا بحاجة بسيطة تقدري تفرحي ولدك ولا بنتك. انا ديما عيد ميلادات ولادتي jamais شريت من برا، ديما ندير لهم من الدار، وكل خطره ننوع لهم وندير لهم بحوايج بسيطة ساعات ويكونوا من الدار، من الموجود، جود من الموجود، ندير لهم كلش من الدار ونفرحهم ويبقاو فرحانين ونفوتوا عيد ميلادهم ما شاء الله، ونخلي ديما البسمة هذيك، وكل عيد ميلاد يستناو في عيد ميلادهم باش يفرحوا ويزهاو مع اصدقائهم ولا ولاد خالاتهم ولا بنات عماتهم ولا، وتجي تفوت ما شاء الله. ونتمنى كل واحد يديرها لولادته باش يفرحهم، باش يبدل الجو العائلي ثاني. لهنا نرجعوا la pâte تاعنا. لهنا كي شتو بعد ما نميت بالفارينه زدت لها الملعقه الكبيرة تاع الزبدة، وشوفوا كيفاه جاتني طرية ما شاء الله. تخليوها طرية كيما راكم تشوفوا وتخليوها تركح. شوفوا هنا راني نعتلكم في القوام تاع la pâte، jamais شريت لهم من برا. ولهنا نعاودو نرجعوا الموضوع تاعنا les donuts. بعد ما طلعوا كيما شتوهم نسخنوا الزيت نتاعنا كيما راكم تشوفوا، ونحكموا نديروا كيما راكم تشوفوا كريه صغيرة كيما نديروا. الشخشوخه تاعنا، les boulettes تاع الشخشوخه هذوك نحكمو نديروهم دوائر صغار ونحلو كيما راكم تشوفوا. كاينه زوج طرق، وحده ديريها في ديري شوية زيت في يدك باش ما تلصقلكش كيما كنتي تشوفي، وتحليها وديري فتحه صغيرة في النص وتبقاي تدوري بهذاك الدبوس اللي راكم تشوفوا فيه. ومن بعد تهزي الدبوس هذاك البنات راهو المطارق تاع الشوا تاع الحطب كيما راكم تشوفوا، تبقاو تدوروا في الدائرة هذيك باش تبقى الفتحة هذيك مفتوحة، وتقليوهم منا ومن هيه كيما كنتوا تشوفوا معايا. وشوفوا كيفاه النتيجة كيفاه جاو ما شاء الله. الزيت تاعك تكون متوسطه البنات باش ما تحرقلكش ليه ولا يطيب لك ليه ويبقى لك من الداخل معجن. واللي تقدر بغات كبار تقدر ديرهم كبار على هذو، واللي بغات صغار تقدر ديرهم صغار على هذو، الاختيار لكل وحده. انا هنايا درت اخرين كبار واخرين صغار باش نعتلكم بعد النوعية. وترقوا قد ما تقدروا البنات راهم يتنفخوا كيما راكم تشوفوا. تحطي الكعبة تاعك وتبقاي تدوري في الفراغ هذاك باش تبقى محافظة على الفتحة تاعك هذيك. لو كان ما ديروش هكا البنات تتقف الفتحة هذيك وما تبقاش انها عندها دائرة كيما راكم تشوفوا. طريقه سهلة البنات وليه تكملوهم، ليه يطيبوا. شوفوا النتيجة جا ما شاء الله، حتى في البنه البنات يجيو بنان بنان ما شاء الله. لهنا الكعبات الصغار درتهم هما الاولين، والكعبات الصغار درتهم من الاخر كيما راكم تشوفوا. لهنا قلت لكم انا درت الطاولة تاعي في عيد ميلاد ابني، جاو ما شاء الله اللي ذوقوهم كامل عجبوهم. ولهنا تاعي راهم شوي خشان، تقدروا ترققوا على تاعي، وشفتوا كيفاه كنت نرقق وهكاك وجاوني خشان. شوفوا كيفاه جاو ما شاء الله. لهنا كي تخلصوا البنات ديروا لهم الشيكولا كيما راكم تشوفوا معايا انا، الشيكولا للطلي، وديروا انا هنايا درت سكر glacé اختياري، هي شيكولا للطلي تكفي، انا درت سكر glacé اختياري. واللي هنا جبت نعتلكم باللي ال maïs نعتلكم يعني من قبل، وزدت نعتلكم اليوم باللي اللي بغى يتعلم ال maïs راهي سهلة البنات، وديريها في الدار وتجيك كمية كبيرة، وتشري غير ب5000 دير لك قطع خطرات البنات خير ما تشري هذيك تاع برا. لهنا التوجيدات نتاعي كنت نوجد. لهنا ديري الزيت في مرميطه، تحطي الزيت نتاعك وتحطي كمية كمشه من هذيك المسطوره اللي تكون يابسة، وتقفلي عليها بالمقفال، ويكون الزيت تاعك سخون من تحت البنات، وتخليها تطرطق في عقلها. ومن بعد كي تطرطق وتخرج تنقصي طول من النار، وديري لها السكر ولا اللي يبغي الملح، وتبقاي تخلطيه حتى يتكرمل هذاك السكر وتولي مكرمله وتجيكم ما شاء الله. واللي هنا نخليكم مع اجواء العيد ميلاد، وما تنساوناش ب j'aime و abonner، وشكرا للجميع.